حالات تنفعس من الموتور. شو بدنا نعمل؟ بس بفرجيكم المطعم اللي اجينا عليه، شكله كثير حلو، so nice. انا عم فكر ابعت لكم، قال اكتب لكم الليستا، يا شكله كثير حلو، ليستة المطاعم، الاماكن اللي رحنا له الحلوة، مشان اللي اي حدا جاي على بالي، جاي على بالي جاي على بالي لهون يجي على الاماكن هاي. ليش الكل واقف على طاولة البلياردو؟ شو صار؟ بفرجيكم القوس اللي جبته يلي حيحل لي كل المشاكل، بيقشط بطريقة حلوة. ال volume مفصل وحلو وخلص. دخلنا على محل فيه نظارات حلوة. babe، لقيت نظارة حلوة؟ ايه حبيبي، لقيت هدول، بحس هدول حلوين. اسمع، شوف هاي، هاي خيال. I know. هاي خيال. عم فكر انه البسها هيك. والله حلوة. لا، كثير كثير كثير، لا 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 كثير. والله حلوين bro. بالغ يا زلمه، بالغ، لا تبالغ، ما رح تطلع الناس بتبالغ، لا تبالغ. هذا نكدي على فكره. لا بالطلعات. تبالغ. هذا نكدي بالطلعات. عن جد. انا حبطل اطلع معك. استنى، انا مش، استنى استنى استنى، بس خليني اتفاهم معك، استنى. جد هيك وضع؟ اوسيو، ساره، بس تعالي امسكي لي النظارة، تعال. You guys، هذا كان كثير serious، انا انسجمت بالقصة، ما عم ببتسم، كنت منسجمة. جينا على مكان اسمه نانو، ما بعرف اذا عم نقوله صح. Welcome to نانو. هاي المدخل هون. كان طريق نص ساعة وكان كثير زحمة على الموتور، بيوتر الموضوع للأمانة، بس انه I think هذا مكان هيك بحر مع pool، بس انا لهلا لا عم شوف بحر ولا عم شوف شيء. احنا وين؟ هلا طالعين بسيارة buggy، ما بعرف شو وسام. يلا guys, we're going on a trip in our favorite. فوتي فوتي، يلا انا فوت. تعالوا بنات. هذا انا كنت عم بحكي. بنات انتوا قعدوا والشباب يدبروا حالهم. شكرا. اهلين بالسرسورة. قولي سارات انت بس. شو ال make up الحلو. Hi سرسورة. Blue mascara هاي بدي اخذها منك، بس مش قادرة. Okay. جبت لكم eyeliner pink و eyeliner blue والماسكارا. أنا شو جيت لعندي الصبح قالت لي عندي ايلاينرات ملونة بدك، صفنت هيك قلت I don't know what eyeliner، يمكن تطلع وحده هيك وحده هيك. بنجرب نمسح بعدين، ما فرق. انت شاطرة بالايلاينر. ماشي حالي. لا لا، she's good, remember her eyeliner was good. بعمل بعمل. بتعرفي تعملي لحدا ولا بس لإلك؟ ما جربت. بنجرب. جربوا علي. بنجرب بنجرب. سويت لماما ذاك اليوم، قالت لي ليه طالعه كليوباترا، شو عامله وشي؟ قلت لها امسحيه، انا مستعجله بدي اروح. الجو شوي ما بيساعد، مفروض انه نحن نعمل tan ونتشمس، بس الوضع عبارة عن غيوم، بس المكان كثير حلو. برجيكم المكان. Okay، ليش وقفوا فجأة؟ لأنه في شو هاد؟ ليش رذاذ؟ ليش؟ يا عم بيرشونا. Okay، أوه، مطرت. Nice، حلو المكان. هاي البحر هناك، اجواء والله. مسكرين البحر عظمة عظمة، بس مسكرين البحر لانه الموج عالي، بس الرمل على البحر لونه اسود. فرجيكم، سبحان الله، ليكم رمل اسود. مسكرين لانه ليكوا الموج، والله شوفوا الموج، ليكوا لوين واصل.